غالي، صلى على محمد، ذكر الله طلب صاحب الجنة، قل الله قال اللهم صل على محمد وال محمد. نبدا يومنا اليوم، اريد انظف عيونكم. اليوم اجيب لكم شيء جديد، شيء full، شيء بدون صبغ، دعاميات بدون صبغ. اي والله قمت اشمر انا والله، لا تونسوا والله قد كلمتي. شوفوا وشلون انظف عيونكم. لازم اجيب لكم شيء جدا نظيف، كلش نظيف، حيل نظيف. Charger Scat Pack بدون صبغ، دعاميات بدون صبغ، كلها السيارة بدون صبغ، كلها كلها، من الدعاميه للدعاميه بدون صبغ. وفوق كل هذا سيارة full full، 1 على 1. شوفوا، full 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 ال full، يعني full ال full، حرفيا full ال full. هاي السيارة ما شاء الله، تخيل Charger SRT بدون صبغ و full 1 على 1. يعني واحد شو يريد بعد؟ يعني الواحد شو يريد؟ الواحد شو يريد؟ Charger SRT 6400 وعليها السيارة تزويد، عليها شوت، عليها ملاعيب، وبدون صبغ. ايش عنده ضررها؟ شنو ضررها هنا؟ تمام، هذا ضررها، ذن المشيولات مبدلات نفس اللون فقط. كل السيارة مكفوله من الصبغ. ايرباقات ما ايرباقات، انسوا انسوا. يعني شنو، السيارة دشبولها عدل، بس بعد دشبولها، هذا دشبول مال ال full، دشبولها عدل. هذا ايرباقات، ماكو مطاقات ابد ابد. يعني انظف من هيك، يعني ايش تريدون بعد؟ سيارة full 1 على 1، سيارة full 1 على 1، يعني واحد شو يريد بعد؟ لا انا اونسكم، انا اونسكم. فوق ما هي بدون صبغ و full 1 على 1، اهلا بالميثانول. لا والله اونسكم والقران. يعني ما اعرف شلون افاتحكم بالموضوع، يعني شو اقول لكم بعد؟ خلينا نفتح البونيت واشوفكم. يعني من انا اقول لكم الختمه، شوت ال AFE، ال oil catch can، يعني ما ادري، يعني واحد بعد شنو، يعني شنو؟ طلبوني شيء، طلبوني شيء. يعني Charger بدون صبغ، من الدعم للدعاميه، مزوده full 1 على 1، ولون مميز. يعني والله ما اعرف، والله ما اعرف، بكيفكم بعد، والله بكيفكم. يعني شراي شو يريد بعد؟ وماكو ارباقات، ارباق ما بيها. الواحد شو يريد بعد؟ بس قول الواحد شو يريد بعد؟ وسعر هذا الجديد، سعر هذا النظيف، النظيف كلش، 295 ورقة وبيها مجال. والله يعني والله انا الاسعار اللي اعرضها ترى يعني كلش زينه، بالقران كلش زينه. وانا Charger هيك نظافة ومعدله ومزوده ومرتبة و full 1 على 1 بيه السعر ولون، بس بعد تطبيق البتشن، وكالة وكالة سمكريه. يعني وداعا، سعرها 295 ورقة وبيها مجال. okay، والله بلاش، القران بلاش، والله بلاش. يلا تونس، اخذ لكم صور اليه ومتعوا نظركم ونظفوا عيونكم. ركزوا يا خالي شباب، السونر ماكو ابد صبغ بيها. عندي بارد هنا، تمام، وعندي شخط هنا بالشامل، يمكن شوفتكم اياه هنا، بس باقي السيارة ابد ابد كفالة، كفالة عامه، بيبان بدلات لون فقط. يلا تونسوا. كلب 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 كلب، كلام قوي، كلام قوي، سوبر روش، ما شاء الله باتاير، والله اشياء جميلة جدا. ماكو شيء، كله تفريغ. اللهم صل على محمد. ميثانول، جميلة السيارة، حرفيا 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 احلى لون. الابيض، والله العظيم الالوان مميزه. عفوا لكم، الابيض جميل، ما شاء الله. حلوة السياره، كلش حلوه.